آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأنزلنا هذا القرآن على جبل تريده خاشعا متصدعا من خشية الله فتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتقدم سبحان الله عما يشركون. والله هو الخالق البارئ المصور وهو الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماء والأرض العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الذي يأمر عنا شر الجنة والسماء عليه. بسم الله الذي يأمر عنا شر الجنة والسماء عليه. بسم الله الذي يأمر عنا شر الجنة والسماء عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله الحمد لله لا خوف عليه. بسم الله الحمد لله لا خوف عليه. بسم الله الحمد لله لا خوف عليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله جل الله سبحان الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر يا لطيف بخلقه عالم بخلقه خبير بخلقه سبحان لطيف عالم خبير يا لطيف بخلقه عالم بخلقه خبير بخلقه سبحان لطيف عالم خبير يا لطيف بخلقه عالم بخلقه خبير بخلقه سبحان لطيف عالم خبير يا لطيف يزول بنا بما نزلنا المسلمين يا لطيف يزول بنا بما نزلنا لطيف تزول بنا المسلمين يا لطيف يزول بنا بما نزلنا لطيف تزول بنا المسلمين لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله مالك أجل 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 الله
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم استغفر الله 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 تائبون الى الله تائبون الى الله تائبون الى الله يا الله بها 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 يا الله بها